هناء، هناء، أنا ما خايف منك، أنا خايف عليك. ها راح يبقى يلح عليك؟ يجوز يريد. هناء، هناء، الله يخليك تفهميني. الوحيد اللي ممكن يوهمك بحقيقة ثانية غير اللي تعرفيها هو أنت، أنت وبس. صدقيني ما حد يقدر يخلي نفسه رقيب عليك، بس أنت تقدرين. هناء، أخذي ميادة وطبي جو. قلت لها وما قبلت. بعدين أنت ليش ما تروح تشوف لما؟ ها ما جاي تجاوب. الله كريم، مصيرها تجاوب، واحتمال ما راح تجاوبنا للتالي. يجوز. المهم خلينا مستمرين ويا هنا، ودائما نحاول نتصل بيها، وباكر نحاول نعرف هذا وين راح، وين انطوجه. قصدك أسامة؟ خليك وياي، حتى لو كانت دقة تليفونك كذب، خليك وياي. بس لو تدري ايش قد محتاجتك، محتاجة اسمع صوتك، كلماتك، شوف ضحكتك، وجهك، طولك. أدري اللي راح منك جرح كبير، وأدري اللي جاي جرح أكبر، بس ما يخالف يا بعد عمري. دق وخليك وياي، دق. اطمئنوا، كلها ساعة ساعتين وترجع أحسن من الأول إن شاء الله. سودة علي الصرخة خانقتها، هم البنية أكثر من هم أمها. نقال الله يرحمها، ماتت وراحت إلى رحمة الله، بس هاي منو إلها مسكينة، منو راح يدفيها بحضن ربي؟ هنا تعالي، عندي حكاية وياك بدي احكي. قولي حكي. الله يجمع ويفرق إلى بيها حكمة. الخير زرعة والشر زرع ابن آدم. شوفي احنا الله جمعنا جمعة حلوة، واحدنا يشيل هم الثاني، وكنا شايلين هم البنية. حكي ما عرفت شو تريدين تقولين. بنيتي أني مثل أمك، وسر البنية عند أمها. قولي شنو مضايقك بنتي؟ صدقيني أني مثل أمك والله الشاهد علي. احكي احكي بنيتي. ابكي يمه، ابكي. ابكي. ابكي ابكي، ترى الدمع مثل المطر يغسل القاع ويخضرها، والدمع يغسل الروح ويخضرها. ابكي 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 بنيتي، ابكي ابكي.